إهداء إلى بشاير من أبوها وأمها وإخوانها وخواتها. عقرب الساعة وقف لك تحية واحترام، بارك بيوم التخرج وتحقيق الأمل. اكتب يا بشاير أهنيك ويعتز الكلام، يوم هناها وسلام وبارك واحتفال. عقرب الساعة وقف لك تحية واحترام، بارك بيوم التخرج وتحقيق الأمل. جودها أثمر وحان السعد والوقت طاب، من يسابق المعالي إلى الجورة وصل. في بشاير عزمها والإرادة كالجبال، فكرها في درب الأمجاد في العلم انشغل. أبوها فهد أبو حميد الشهم الكريم، حلمها تحقق بيوم التخرج واكتمل. آسيا المنصور نسل الأكارم أمها، من كرام ربعهم من نخاهم ما يذل. المناهج الأهلية تفخر بها كثير، يوم تخرجت من الثانوية نحتفل. عبد الله أخوها هناها وتبها بها، عن خواتها بين وامتنا نكتب جمل. باركت إثار نوره وهذه الجوهرة، والشكر موصول لكل القرايب الأهل. يلا تسعدها وتجعل سعادتها تدوم، يا العزيز العالي الواحد الفرد الأجل. والشكر موصول للي دعمها للجميع، كل من شجع وكل القرايب الأهل. يلا تسعدها وتجعل سعادتها تدوم، يا العزيز العالي الواحد الفرد الأجل. عقرب الساعة وقف لك تحية واحترام، بارك بيوم التخرج وتحقيق الأمل. جودها أثمر وحان السعد والوقت طاب، من يسابق المعالي إلى الجورة وصل. في بشاير عزمها والإرادة كالجبال، فكرها في درب الأمجاد في العلم انشغل. أبوها فهد أبو حميد الشهم الكريم، حلمها تحقق بيوم التخرج واكتمل. آسيا المنصور نسل الأكارم أمها، من كرام ربعهم من نخاهم ما يذل. المناهج الأهلية تفخر بها كثير، يوم تخرجت من الثانوية نحتفل. عبد الله أخوها هناها وتبها بها، عن خواتها بين وامتنا نكتب جمل. باركت إثار نوره وهذه الجوهرة، والشكر موصول لكل